في جملة كتير حلوة بتحكي: اللي الله زرع في قلبه الحنية عشرته فيها أمان. هالعبارة هاي استوقفتني وخلتني أفكر كتير، وفعليا لما منلاقي في ناس بحياتنا قلبهم مليان حنية، عشرتنا ما بتهون عليهم، بيكونوا دايما واقفين جنبنا ومعنا حتى وإحنا متزعلين ومتخانقين. بعمرهم ما أجحفوا في حبهم إلنا، بتطمنوا علينا وبيسألوا عنا وبيخافوا علينا. بعمرهم ما قصروا بحقنا، بعمرهم ما خلونا نحس انه احنا ناس ناقصين حتى لو كنا احنا اقل منهم. دائما بورجونا حالنا بصورة كتير حلوة، بنكون احنا اجمل، بكونوا هم اجمل مرآة بالنسبة لنا. بنحس بثقة كبيرة لما نكون معهم، لان هم بيعطونا الدافع والامان والحب. هم اللي احنا معهم بنحس انه احنا منطلقين، بنحكي بكل راحة وما منخاف انه احنا حتى لو حكينا كلام ممكن يجرح بلحظات الزعل، انه احنا تاني يوم ممكن ننام ونصحى واحنا منتركين. منحس انه احنا مستحيل ننفهم غلط، منلاقي معهم كل الامان والحب، منلاقي انه العشرة مستحيل تهون عليهم، منلاقي انه احنا فعليا قاعدين عم نتجدد، منلاقي انه الحب قاعدين عم بشع نور اكتر. منحس انه احنا فعليا رب العالمين اعطانا هدية الها قيمة كتير كبيرة. هدول الناس نادرين، هدول الناس فعليا هم اللي بيحننوا قلوبنا على الحياة رغم القسوة اللي احنا ممكن نشوفها منهم. هدول اللي ممكن يكونوا العوض بعد مراحل تعب كتير كبيرة احنا فعليا ما بنستاهلها، عشناها ومرقناها وتحملنا مرارتها. لرب العالمين يكافئنا بهيك ناس يكملوا معنا مشوار هاي الحياة، ويكونوا هم السند، هم الأمان، وبين قوسين هم ملوك الحنية اللي بيخلونا نشوف للحياة منظور تاني ونشوفها بألوان مختلفة.